اول شيء عايش في l'Ouest كيف ما نحضرش شيء عيب بالنسبة لي طبعا. Donc ça fait plaisir، شفنا مباراة الصحة على ما كامل الشعب الحاضر هنا، malgré ما كانش l'équipe nationale تاعنا، ولكن كانوا الاداب والى اخره، ما قبلوش المشاكل هذوك. هذا هو بني البلاد. عرس افريقي كبير، يعني شنو الجزائر اليوم نجحت. يعني شوف، انا شاركت المونديال، شاركت les Coupes d'Afrique، يعني شوف قطر برافو على كاملة تاع Coupe du monde. الشان تاعنا malgré ماهيش كان، ولكن على كامل الصراحة. الله يخليك، صحة.